8 عسكريين على الأقل. نتائج الجولة الثانية من الانتخابات الرئاسية سيتم الإعلان عنها يوم الاثنين المقبل حسب لجنة الانتخابات. هؤلاء هم أقارب ضحايا التفجير الذي هز وسط العاصمة الأفغانية. جاءوا لإلقاء النظرة الأخيرة عليهم هنا قرب جامعة كابول، حيث انفجرت الحافلة التي كانت تقلهم عندما استهدفها انتحاري بحسب شهود عيان. كنت في طريقي إلى الجامعة وإذ بشخص على متن دراجة نارية يصطدم بحافلة صغيرة للجيش ثم يفجر نفسه. كنت أسير في هذا الشارع وفجأة سمعت انفجارا مدويا. بعد ذلك رأيت الدخان والغبار يغطيان المنطقة. هرعت لأرى ما حدث، وعندما وصلت فكان هناك 7 أو 8 قتلى. أدخلناهم جميعا في سيارة وأرسلناهم للمستشفى. وفي وقت يتأجل فيه الإعلان عن نتائج الانتخابات الرئاسية وسط اتهامات بالتزوير تهدد بتقسيم البلاد، يتنامى الشعور بانهيار كامل للأمن بين الكثير من الأفغان. هذا ومن المتوقع أن تنسحب قوات حلف شمال الأطلسي هذا العام على أن تطلع القوات الأفغانية بشكل رئيسي بمسؤولية حفظ الأمن في البلاد.